كارثة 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 في القروان اليوم، كارثة بأتم معنى الكلمة. السور يطيح في أشغال الترميم، هيا السور يطيح. فما ثلاثة توا موتى خرجوهم، مازال البحث لأنه فما شهود عيان قالوا فما زوز تلامذة. الحماية المدنية قاعدة تفرغ. صراحة هذه مش المرة الأولى يطيح فيها السور، نبهنا برشا مرات انه السور يتطلب اصلاح جذري. معناها المرة الاخرى طاح وراء القصبه، الحمد لله ما صاروش اموات. نثبتوا فما عام طاح في باب تونس على اليسار وين توفاو زوز، وهو اليوم كارثة اخرى. معناها ايش معناها نجي نرمم انا نعمل كارثه؟ يا اخي ما فماش تقييم للوضع. انا اليوم الصباح تعديت من هنا، من بحذا السور، من هنا وين فما الاشغال هذه الكل، وريت فما تبويض، فما شيء كرج كروج دازه. معناها فما اذا حتى قدام، حتى من غادي شرت باب القده وين تصلح، يعني الكارثة ما زالت يعني موجوده. حمزة، شنو رايك؟ تسالني حد شيء عادي، بالحق حد شيء، sans commentaire، بالحق sans commentaire. ربي يرحمهم وكا. وان شاء الله ذيك حد الباس، خاطر قالوا لي فما زوز اخرين. ان شاء الله تقف غادي كهو. ربي يهديهم. مازال فما ممكن نجم يزيد يطيح غادي.